وصفة لنتخلص من جميع البقع والتصبغات وآثار الكلف ونمش من مكونات بسيطة بكل سهولة فيك تحضريها وتطبقيها على بشرتك، وخلال أسبوع رح تشوفي كيف تغيرت بشرتك ونفسيتك. وصفة بتمنى تكتبوا المكونات وطريقة التحضير، وإن شاء الله إذا مو أول أسبوع تاني أسبوع رح تتخلصي من كل التصبغات ورح تحصلي على بشرة صافية مثل الثلج، وإذا مو أكتر. وصفة ولا أسهل منها، مجربة ومضمونة، نتائجها كتير حلوة. بتمنى تتابعوا الفيديو للنهاية لنعرف شو هي المكونات والطريقة. أهلا وسهلا فيكم من جديد. مثل ما شايفين قدامنا بعض من المكونات يلي رح نحضرها لنتخلص من جميع التصبغات والبقع الداكنة. واحد من هالمكونات هو حبوب اسبرين. هذا الحب مسكن الآلام، حتى لو كان حبوب خاصة للأطفال ما بيأثر. المكون الثاني هو ماء الزبادي، يعني بدنا نصفي اللبن بقطعة قماش ونحن بدنا الماء. والمكون التالي هو بن التركي، يفضل القهوة التركية. هدول هن المكونات. أول شي بدنا نطحن الحبوب بالهاون لنتأكد تماما انها صارت مثل البودرة. بعدين بدنا نقول فرضا بدنا ناخد كمية يكفي بشرتنا، فرح ناخد معلقة كبيرة من البن، رح نضيف لها الحبوب الاسبرين المطحونة، نخلطهم مع بعض. يعني كتير سهلة ونتائجها كتير حلوة. هاي الوصفة يعني من أول لحظة رح تعطي مفعول، ورح تلاحظي إنه بشرتك اختلفت وتغيرت، وإذا داومنا عليها رح نتخلص من جميع التصبغات. هلا هون بدنا نصفي اللبن من الماء، بدنا نستعمل الماء. هذا الماء سحر لتفتيح البشرة، وكمان بتخلصنا من الدهون الزائدة، بتقشر البشرة، بتخلصنا من الجلد الميت. هذا السائل بيجنن للبشرة. إذا كان بشرتك حساسة ممنوع تستعملي هاي الوصفة. فبعد ما خلصنا القهوة مع الحبوب الاسبرين بدنا نضيف فوق ماء الزبادي ونخلطهم مع بعض لنحصل على هذا الشكل. يعني إذا كان فيه شي زيادة شوي أو قليلة شوي، يعني ناقصة أو زيادة، ما بيأثر. طبعا الحبوب كانوا 5 حبات، بإمكانك تخففي العدد كمان. عم نحكي عن الأشخاص يلي بشرتهم التصبغات قديمة وكثيفة. طبعا هلا بعد ما خلطنا المكونات حصلنا على هذا الشكل. طريقة الاستعمال: بدك تغسلي بشرتك، تنشفيها، وتحطي هذا الماسك أو القناع على بشرتك، تمديها بطريقة متساوية. بإمكانك تنزليها على رقبتك إذا في كمان تصبغات، وتستني 10 دقايق مع تدليك بسيط خفيف على كامل البشرة. طبعا ما نقربها حول العين، ونخليها تنشف شوي، بعدين نروح نغسلها ورح تشوفي البياض السحري، البياض المشرق، يعني وكأنه صرتي وحدة تانية. رح تتعجبي ورح يتعجب كل يلي حواليكي على هذا التغيير المفاجئ. يكرر الوصفة بالأسبوع مرتين. يعني يا بنات إذا كانت وصفة ناجحة كتير، مو إنه باليوم مرتين وبالأسبوع 10 مرات، لا، كل شي بالعدل أحسن شي. وخاصة الوصفات إذا كترناها واستعملنا أو جربنا وصفات ما إلها لزوم، هون بنضر بشرتنا. فهذا كان كل شي لليوم. وصلت لنهاية الفيديو. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك.